8 سنين من الحرب، ولم تقدم الأطراف السياسية رؤية متكاملة لكيفية استعادة الدولة وما هو شكل الدولة الذي يمكن الوصول إليه. ما تم الاتفاق عليه في الحوار الوطني لم يعد قابل للتنفيذ الآن. احنا كنا نتكلم في الحوار الوطني في ظل دولة مركزية تستطيع أن تقوم بمهمة الانتقال، تدير عملية الانتقال، عملية نقل الصلاحيات من المركز إلى الأطراف. احنا الآن لا نستطيع أن نستعيد الدولة إلا من الأرض فوق، من المحافظة ومن المديرية. نبني قدرات الحكم المحلي في المحافظة وفي المديرية لكي يكون لدينا اللبنات الكافية لإعادة بناء الدولة. أما أن احنا نتحدث عن دولة متخيلة لم تعد موجودة إلا في خيالنا ونتوقع منها أن تكون هي التي ستقيم التي ستقوم بذاتها، هذا مستحيل. السياسيين يريدوا سلطة، تمام، لا يريدوا أن يدخلوا في مفاوضات مع الشعب. إذا كان هذا الخيار الذي سيختاره اليمنيون في خلال السنين القادمة، فهم سيختاروا دورة حياتها قصيرة. في خلال 10 15 20 سنة سنعود نفس الدوامة من الفوضى والحرب والعنف. المشاهدين المستمعين الكرام، أهلا بكم. هذه هي الحلقة الأولى من بودكاست منتدى سلام اليمن الدولي. هذه الحلقات تسجل على هامش فعاليات هذا المنتدى الذي يقام في لاهاي 2023، وهذه المرة قررنا أن نستضيف وأن نبدأ هذه السلسلة من اللقاءات بالأستاذ عبد الغني الإرياني. هو أهم باحث سياسي موجود في مركز صنعاء للدراسات، ومن أهم الباحثين السياسيين اليمنيين خلال العقدين الماضيين على الأقل. تركزت كتاباته خلال هذه الفترة على موضوعين رئيسيين: الأول يتعلق بشكل الدولة، والثاني يتعلق بحوكمة قطاع الأمن والجيش. وهذان الموضوعان هما حجر الزاوية عند الحديث عن أي انتقال سياسي أو عند الحديث عن مرحلة تجاوز الصراع. سنحاول أن نتحدث معه هذا اللقاء عن مسألة الدولة اللامركزية، ماذا نقصد بها وكيف يمكن تطبيقها. أهلا وسهلا بك أستاذ عبد الغني. شكرا أخي حسام على هذا التقديم السخي جدا، ويسعدني أن أتحدث عن هذا الموضوع. وأظن أن الأنسب أن نبدأ لكي نتحدث عن شكل الدولة المناسب لليمن، أن نبدأ بالحديث عن تجربة اليمن في بناء الدولة، ولماذا فشلت الدولة في خلال الفترات الماضية، خاصة انهيارها الكبير في هذه المرحلة التي أدت إلى حرب أهلية. تاريخ اليمن، تاريخ الدولة في اليمن يتجاوز 3000 عام. في معظمه كان دولة لا مركزية، تكون العلاقة بين المركز والأطراف علاقة تعاقدية، أما ليست قائمة على هيمنة بالقوة من المركز على الأطراف. وكانت الدولة تأخذ وقتها، بعضها مئات السنين، بعضها عشرات السنين. وفي 60 سنة الماضية شهدنا 3 دول: دولة في الشمال من 62 إلى 90، دولة في الجنوب من 67 إلى 90، ثم دولة الوحدة من 90 إلى اليوم. وهذه ال3 تجارب كانت مركزية بطبيعتها، وكلها فشلت. 3 دول فشلت في خلال 60 سنة، مع ملاحظة أنه معظم تاريخ هذه الدول أيضا كانت حالة حرب. يعني حتى البقاء لفترات، يعني عقد أو عقدين أو 3 عقود كل دولة، كان أيضا في حالة من عدم الاستقرار والعنف الشديد. هذا يبين لنا أن شكل الدولة البسيطة المركزية لا يتناسب مع اليمن لأسباب عدة، واعتقد أنها، وهذه ممكن تخلي الناس يسألوا: طيب ليش تتناسب مع بلد زي مصر؟
أسباب عدة. أولها أنه الدولة في اليمن في خلال الفترة هذا السابقة التي كانت فيها دولة ناجحة اختاروا أجدادنا أن تكون دولتهم لا مركزية لكي يستطيعوا أن يحافظوا على وحدتها لفترة أطول. وعندما اخترنا أن نركز السلطة، كلما تركزت السلطة قل توازن الدولة، تصبح الدولة معرضة لأن قاعدتها الجماهيرية تضيق عندما تتركز السلطة، تصبح معرضة للانهيار. ثم أن الدولة اليمنية ليس لديها الموارد الهائلة التي كانت توجد لدى الدول التي قائمة على ضفاف الأنهار ولديها موارد كبيرة من الضرائب بحيث أنها تستطيع أن تفرض السيطرة البوليسية. فنحن بدل أن نسعى للوصول إلى العلاقة التعاقدية التي كانت قائمة في أيام سبا وحمير ثم في الدول التي تلتها إلى حد كبير، حاولنا أن نستخدم القوة والفرض والسيطرة البوليسية، وليس لدينا الموارد التي تمكن الدولة من الوصول إلى مستوى كافي من السيطرة للحفاظ على نفسها. بس إذا نظرنا من وجهة النظر التاريخية لاستخلاص مثل هذه النتيجة، وإن كان إلى حد كبير تقريبا شكل الاجتماع اليمني خلال العصر الحديث قد لا يكون مناسب أن نسقط على استنتاجات من العصر الوسيط أو العصر القديم. ومع ذلك أيضا العصر الذهبي للدولة اليمنية خلال العصر الوسيط كان مع الدولة الرسولية والتي كانت تقريبا أيضا دولة مركزية. فعدم تطبيق الدولة المركزية في اليمن هل هو كان ينبع عن نجاح في اقتراح نموذج تعاقدي أم أنه كان ينبع عن فشل مزمن في بناء دولة مركزية؟ طبعا هناك ملاحظتين على هذا الأمر. أولا الدولة الرسولية ليست بالضرورة مركزية، ولكنها كانت دولة تمارس دورا أكبر في الفضاء العام، بذلك بالتنظيم والتشريع. لكن هل كانت تسيطر سيطرة كاملة على أراضيها؟ لا، كانت علاقتها يعني المشايخ والقادة المحليين علاقة تعاقدية وليست علاقة فرض. إلا أنها الدولة الرسولية باعتبار اتصالها بمصر أنها لعبت دورا أكبر في حياة المجتمع بإصدار التنظيمات والتشريعات، حتى أنه الدولة الرسولية كانت تحدد سلة البلس اللي تنزل من جبل صبر إلى السوق في تعز، كم ورقة بلس تنحط تحت الفاكهة، كم حبة فاكهة في السلة، ثم كم ورقة بلس تنحط فوقها لحمايتها. دولة كلانية يعني، كانت شبه شمولية يعني. أي نعم. هذا مستفيدة من التراث الذي تكون في مصر من التنظيمات من الأيوبيين. وطبعا مصر متعودة على تنظيمات حتى من أيام الفراعنة، تنظيمات يعني واسعة. لكن ليش ارتبط، أنا آسف لو قطعتك، بس ليش ارتبط وجود الدولة المركزية مع دخولنا في الحداثة؟ هل كان هذا هو الشرط التحديث للمجتمع، أن يكون هناك سلطة مركزية قادرة على إدارة المجتمع وبالتالي دفع عجلة التحديث وإعادة دمج الأقاليم التي كانت خارج سيادة الدولة في الدولة؟ يعني هل هذا هو صيرورة طبيعية باتجاه التحديث في النصف الثاني من القرن الماضي؟ شوف، المركزية هي جاءت إلى حد كبير مع مفهوم الدولة الوطنية قومية يعني. القومية، وهي أصلا كانت الدولة القومية ظهرت كنتيجة لتطور تكنولوجي في المواصلات، ظهور المحرك البخاري. وكان طبيعي أنه إحنا في العصر الحديث عندما تعرضنا يعني فتحت بلادنا للتكنولوجيا الحديثة، نحن بدأنا نبحث عن أنماط تتوافق مع هذه التكنولوجيا. فبالتالي بدأ يعني أصبح الريف والمدينة متواصلة بشكل أكثر فعالية. فكان طبيعي أنه زي ما نسخنا استخدام التكنولوجيا في الحياة، كذلك نسخنا
النظم السياسية التي رافقتها في الحياة السياسية. فظهرت عندنا فكرة الدولة القومية، وظهرت بعدها فكرة دولة الرفاه، الدولة التي توفر المواطن الطريق ومشروع المياه ومشروع الكهرباء وما وغير ذلك من الخدمات التي لم تكن متوقعة ولا مطلوب ولا يعني معروفة للدولة قبل عصر التكنولوجيا. يعني وكأنه الدولة المركزية كانت احتياج تاريخي في لحظة التحديث الاجتماعي، ولكن هل يعني اليوم أن هذا النموذج ما زال قابل للحياة، أم أنه قد يحتاج اليمنيين للتفكير بشكل آخر؟ تجربة 60 سنة و3 دول تبين أن دورة الحياة للدولة المركزية في اليمن قصيرة جدا. تمام. احنا طبعا لو جينا نشوف غالبية السياسيين يقولوا نشتي دولة مركزية. لما تجي تقول بالنسبة للأخوان مثلا في الانتقالي، تصورهم أنه الدولة التي سيقيمها دولة مركزية. ولو تكلمت مع الأخوان الذي في حضرموت ولا في مارب ولا في تعز برضه هتلاقي نفس الكلام، لأنه هذا الطريقة الأسهل. السياسيين يريدوا سلطة، تمام، لا يريدوا أن يدخلوا في مفاوضات مع الشعب الذي يجب أن تتم في إطار الدولة اللامركزية. لكن إذا كان هذا الخيار الذي سيختاره اليمنيون في خلال السنين القادمة، فهم سيختاروا دورة حياتها قصيرة. في خلال 10 15 20 سنة سنعود نفس الدوامة من الفوضى والحرب والعنف، ثم عادة بناء الدولة مرة أخرى. كان في عند حضرتك تفريق مفاهيمي طريف بين الدولة البسيطة اللامركزية وبين الدولة الاتحادية. فإذا ما حاولنا مثلا نحن نوضح بشكل يعني نظري ما الذي نقصده على وجه التحديد بالدولة اللامركزية، وما هي أنماط هذه الدولة المركزية، عشان بعدين نقرأ الواقع في اليمن ونقول إيش النموذج الأنسب بالنسبة لليمنيين. شوف، الدولة المركزية واضح ما هي دولة عاصمتها تسيطر على كل الصلاحيات السيادية، وغالبا لما تكون دولة مركزية هي أيضا تسيطر على ثروة، لكن حتى في الحد الأدنى هي تسيطر على الصلاحيات السيادية. الدولة اللامركزية هي تقبل بالتشارك مع المكونات الدولة اللامركزية، سواء كانت محافظات أو أقاليم أو ولايات أو إيش ما كانت، تشاركها في السيادة، تشاركها في عناصر من عناصر السيادة. عادة يكون في استقلالية مالية، يكون في استقلالية في تنفيذ في إصدار القوانين التي تنظم الشؤون المحلية. في كثير من السيادة من المحل الأساسي هو التشريع تقريبا يعني. أيوة، التشريع هو الأساس. حتى لما يتكلم الناس عن احتكار الاستخدام القانوني للقوة، معنى الاستخدام القوة العسكرية أو القوة الشرطة البوليسية، هو يظل الكلمة الأساس، الكلمة الفعالة فيها هي كلمة القانوني. يعني الحكومة تحتكر حق الاستخدام القانوني للقوة. تمام. الأطراف أخرى في الدولة، العصابات المنظمة، الجماعات المتمردة، المشايخ التقليديين، ممكن يستخدموا القوة، لكنهم استخدامهم القوة ليس استخداما قانونيا. ويعني نموذج اللامركزية في الدولة الاتحادية وكأنه يقوم على توزيع السلطة في القاعدة ومن ثم نقلها إلى الهرم. هل نجد أن العكس هو ما يحصل في الدولة البسيطة اللامركزية؟ أيوة. الناس يعني يتحدثوا عن أن الشعب مصدر السلطات، ويقولوا أنه الشعب يتعاقد بعقد اجتماعي لكي يفوض بعض الصلاحيات
لجماعة مخصصة متفرغة للعمل السياسي تسمى الحكومة لإدارة الشؤون العامة. هذا نظريا كلام حلو، لكن واقعيا اللي بيحصل هو مختلف، إنه جماعة مسلحة قوية تفرض إرادتها على الآخرين، تحتكر السلطة، تمام، ثم تحصل على القبول مع الوقت والشرعية من الناس، وغالبا ما يسمى هذا يعني بشكل اعتباطي عقد اجتماعي، ولكنه ليس عقد اجتماعي. النموذج السائد في العالم هو هكذا، جماعة مسلحة تسيطر ثم تحصل على الشرعية وتصبح دولة. في نموذج مختلف عن ذلك حصل في الولايات المتحدة الأمريكية. في الولايات المتحدة الأمريكية بعد الاستقلال من بريطانيا كانت 13 ولاية مستقلة تماما. قررت الولايات بعد خروج الإمبراطورية البريطانية أنها تتعاقد فيما بينها لتأسيس دولة اتحادية، وفعلا كان هذا النموذج الذي فعلا يتفق مع الأسطورة التي تقول أن هناك عقد اجتماعي هو أساس قيام الدولة. اجتمعوا قرروا أنهم يبنوا عاصمة في منطقة فيها مستنقعات اللي هي واشنطن دي سي، ويعملوها هي الحكومة الفيدرالية التي يفوضوا لها الصلاحيات التي لا تستطيع الولايات أن تقوم بها، وتكون الصلاحيات الحكومة الفيدرالية معدودة محددة بالاسم، وما لم يكن في المحدد بالاسم فهو يظل من حق الولايات. ومع الوقت طبعا كلما اكتشفوا الفائدة من العمل الجماعي التنسيقي أعطوا صلاحيات أكثر للحكومة الفيدرالية، لكن تظل الصلاحيات الأصلية في يد الولايات، وظل مصدر التنازل من تحت، يعني مش الهرم على الهرم هو اللي يمنح الأطراف، يعني العكس يبدو. بالضبط. حتى في كثير من الحالات الآن مثلا نشهد كيف أنه الولايات الآن تستعيد جزء من التفويض الذي أعطته الحكومة الفيدرالية، تستعيده عبر المحكمة العليا. مثلا تنظيم الإجهاض. الآن الولايات بيقولوا إحنا لن نقبل أن نسمح للحكومة أن تنظم هذا الأمر، إحنا نشتي ننظمها بأنفسنا. وبهذا ألغوا القرار المحكمة العليا الذي يسمى رو فيرسس ويد، الذي كان أعطى الحكومة الفيدرالية الحق في أن تمنح من تريد الإجهاض الحق في ذلك. الآن أصبحت الولايات هي التي تحدد لمن تعطي الحق بالإجهاض ولا تمنع عنه. بينما بالدولة البسيطة يعني رأس الهرم هو من يمنح الأطراف صلاحيات لا مركزية ذات طابع بالعادة تكون ذات طابع مالي وإداري وليس سيادي. بالضبط. الدولة فين موجود هذا النموذج أستاذ؟ شوف، يمكن يكون أكثر النماذج يعني إدهاشا هي فرنسا وبريطانيا وأسبانيا، لأن هذه دول بسيطة تمام، ليست اتحادية، ولكن الصلاحيات التي المركز قرر أن يعطي للأطراف هائلة. في بريطانيا مثلا أعطوا اسكتلندا الحق في أنها تطبع عملتها الخاصة ولديها بنكها الخاص، وهناك جنيه بريطاني وجنيه اسكتلندي مثلا، لكن نظل دولة بسيطة، معنى أنه السلطة منحت من قبل مجلس العموم أعطيت للأقاليم. وكذلك أسبانيا فيها درجة عالية من اللامركزية لكنها أيضا دولة بسيطة. يبدو لي وكأن اليمن من خلال العقد الأخير يراوح بين النموذجين. يعني في 2011 كان الأقرب هو هذا النموذج الفرنسي، إنه السلطة في صنعاء تمنح الأطراف صلاحيات. فهل اليوم ما زال هذا النموذج اللي، وحضرتك كنت أحد أهم من صنع أدبيات النظرية اللي على أساسه
تم الحديث عن الدولة الاتحادية. هل هذا النموذج ما زال صالح أم يبدو أن احنا بحاجة إلى التفكير بنموذج قريب من النموذج الأمريكي، بحيث أنه المجموعات أو المناطق المحررة أو اللي بسلطات مختلفة هي من تقرر أن تفوض سلطة مركزية؟ واقع الأمر أنه الآن لا توجد سلطة مركزية، لا توجد سلطة يمنية للدولة اليمنية. هناك سلطة أمر واقع في صنعاء، وسلطة أمر واقع في عدن، سلطة أمر واقع في مارب، سلطة أمر واقع في حضرموت إلى آخره. ليس هناك مجال لاستعادة الدولة البسيطة في اليمن المركزية إلا بانتصار طرف على جميع الأطراف الأخرى. الذي حاصل الآن أنه إذا توفقنا بالسلام فسيكون السلام ليس سلام منتصر يفرض ما يريد ويبني دولة ذات سلطة مركزية يفرضها على الجميع، ولكنه سيكون سلام لا غالب ولا مغلوب. معنى ذلك أن كل المكونات التي تصارعت في اليمن سيكون لها القول في شكل الدولة، وبالتالي لا يمكن أن يتفقوا على أن يسلموا كل شيء لطرف واحد لكي يقيم سلطة مركزية يفرضها على الآخرين. فبالتالي الخيار الوحيد الآن هو إقامة دولة لا مركزية، والخيارات محدودة في الواقع بالنسبة لليمن. نحن لا نتحدث عن شكل من أشكال الفيدرالية في اليمن، لأننا لا نستطيع أن نحصل على التنازلات الكافية من الأطراف ذات العلاقة المتصارعة الذي ممكن أن يتيح لنا إقامة دولة اتحادية عادية زي الهند مثلا ولا زي إثيوبيا، يكون فيها مركز يعني دولة اتحادية قوية. ليس هذا متاح لنا. احنا الآن علينا أن نجد القاسم المشترك الأدنى بين المكونات هذه الذي ممكن من خلاله أن احنا نعيد بناء الدولة، وستكون دولة أشبه ما تكون بالدولة الكونفدرالية، لأن هذا هو المتاح الآن في هذا الوقت في الظروف هذه، وأخذا بالاعتبار الحساسيات والوقائع الجديدة التي قد قامت على الأرض. نعم. سؤال أخير دكتور أستاذ عبد الغني، هل تعتقد بأن القوى أو النخب اليمنية خصوصا بعد احتكاكك مع غالبيتهم في منتدى سلام اليمن هي الجادة في مناقشة سؤال ماذا بعد الحرب وكيف يمكن أن نبني الدولة، أم أننا ما زلنا حتى الآن نتلمس الطريق للعبور من العتمة ولم يقدم أي طرف تصور متماسك حول شكل الدولة المزمعة؟ وهل مثلا ما تم التوصل إليه في مؤتمر الحوار وحكاية الأقاليم الدولة الاتحادية والأقاليم الستة ما زال قابلا للحياة، أم أنه يجب خلق قطيعة أو يجب تطويره، أو كيف برأيك الطريقة الأنسب للتعامل؟ للأسف أنه 8 سنين من الحرب ولم تقدم الأطراف السياسية رؤية متكاملة لكيفية استعادة الدولة وما هو شكل الدولة الذي يمكن الوصول إليه. وحتى الأطراف الذي تعبر عن شيء هي تتحدث كلام عام، لا يمكن يعني لا تضع خطط واضحة ممكن تنفيذها. تتحدث عن كلام عام يمكن أن تبيعه للجماهير، ولكن عندما تسأل تقول لهم طيب كيف ستصلوا إلى هذا الكلام الذي تطرحه؟ يعني ليس لديهم جواب شعبوي مش برامجي بالضبط. وما تم الاتفاق عليه في الحوار الوطني لم يعد قابل للتنفيذ الآن. احنا كنا نتكلم في الحوار الوطني في ظل دولة مركزية تستطيع أن تقوم بمهمة الانتقال، تدير عملية الانتقال، عملية نقل الصلاحيات من المركز إلى الأطراف. ويمكن أن مثلا كنا نتكلم على الأقاليم، طبعا معنى ذلك أن في عندك سلطة مركزية تستطيع أن تصدر القوانين المؤسسة للأقاليم، ثم تضع لها اللوائح وتضع لها القوانين وتدرب لها الكوادر وتقيم لها المؤسسات ثم تنقل لها الصلاحيات. هذا الكلام لم يعد متاحا.
احنا الآن لا نستطيع أن نستعيد الدولة إلا من الأرض وفوق، من المحافظة ومن المديرية. نبني قدرات الحكم المحلي في المحافظة وفي المديرية لكي يكون لدينا اللبنات الكافية لإعادة بناء الدولة. أما أن احنا نتحدث عن دولة متخيلة لم تعد موجودة إلا في خيالنا، ونتوقع منها أن تكون هي التي ستقوم بذاتها، هذا مستحيل. أنا أشكرك جدا أستاذ عبد الغني على هذا اللقاء الغني، ونتمنى أن يكون محرض أيضا على مزيد من النقاشات واللقاءات والحوارات لتنضيج الأفكار اللازمة حول بناء الدولة. شكرا جزيلا. سعيد جدا بالحديث مع حضرتك. شكرا جزيلا.